السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هنبدأ مع بعض في البلامنج نوتس. وعلشان تبدأ في مجال البلامنج فانت لازم تكون عارف هو انت داخل عشان تعمل ايه. انت اول حاجة، هو البلامنج ده هو عبارة عن تغذية، وبيتقال على التغذية حاجة اسمها الدوميستيك، وعندك حاجة اسمها الدرين اللي هو الصرف. والصرف ده عندنا بيبقى ويست، وبيبقى عندنا حاجة اسمها سويل، وفي حاجة عندنا اسمها ستورم. والصرف ده عموما سواء ويست او سويل بيتعمل له حاجه اسمها فينت. فيبقى كده انت كده لميت حاجه اسمها البلامنج. هو ده البلامنج بتاع المنشآت والمباني اللي انت محتاج تعمله. انت محتاج تعمل حسابات الدوميستيك ومحتاج تعمل حسابات الدرين. طيب الموضوع كبير، الموضوع مش صغير، ولكن انا بحاول بقدر الامكان هنا اديك نبذه عن المراحل اللي انت بتعدي بيها علشان تعمل تصميم بلامنج. هنبدأ الاول بمرحله الدوميستيك. الدوميستيك دي يعني معناها المية اللي انت بتشربها. فالمية اللي انت بتشربها دي ممكن تبقى كولد وممكن تبقى هوت. وعلشان تبقى كولد فالمدرسة الرئيسية عندنا من خلال تانك. لازم يبقى في عندك ايه؟ تانك. طب لو انت عايزها هوت فانت من خلال سخان. طب جميل. طب الكولد عندنا هنا محتاجين تانك. التنكات، اغلب التنكات لو انت مثلا بتصمم مشاريع في السعودية فبيكون التانك اندر جراوند، بيكون تانك خرسانة معمول في الارض. طب تعالى مع بعض كده نوضح السيناريو بيكون ماشي ازاي. انت عندك ده مبنى عبارة عن وليكن فيلا 3 ادوار، فينا سطح. هما بيقوموا عاملين هنا ايه؟ حاطين هنا التانك العلوي. هنا بيبقى مكتوب هنا ايه؟ تانك. في السعودية وفي دول الخليج بيعملوا هنا تانك تاني. التانك التاني ده بيكون تانك خرسانة، بيكون محطوط تحت الأرض. هعمل له بس اكسس دور. اكسس دور يعني باب تفتحه عشان تعرف توصل لإيه؟ توصل تحت. طيب بيحطوا هنا مضخة. المضخة دي هدف منها اللي هو ياخد كده خط يطلع يملى التانك العلوي. بعد كده هو ياخد من التانك العلوي يغذي اللي دوخ. جميل كده. طيب التانك الأرضي في دول الخليج بيصمموه اللي هو يكفيهم 7 أيام، عشان طبعا في بيبقى عندهم مشكلة في المية. أحيانا أساسا التانكات دي البلدية بتيجي تملى لهم المية، ما عندهمش هما شبكة صرف صحي ولا شبكة مية عمومية ياخدوا منها مباشر. طب التانك اللي فوق ده احنا بنصممه اللي هو يكفينا من يوم إلى 3 أيام. طبعا في المباني السكنية احنا بنصممه اللي هو يكفينا ايه؟ يكفينا يوم. طبعا في تحت هنا مضخة الهدف منها رفع ايه؟ المية. نفس القصة عندنا هنا، احنا بناخد ماسورة المية من هنا ننزلها تغذي ايه؟ تغذي الادوار اللي تحت. طبعا في هنا السيناريو اللي احنا بنحط هنا برضك مضخة، بيتقال على المضخة دي بوستر بامب، بس دي هنعرف قصتها ايه، مش ديت الاساسية بالنسبة لنا. بس لازم نكون عارفين ان مضخة البوستر دي الهدف منها تغذية الادوار القريبة من التانك. ليه؟ علشان ما بيبقاش فيه فرق هيد ما بينها وما بين التانك. خلي بالك اللي تحت ده في منسوب عالي قوي، فالميه بتنزل نتيجه تاثير عجله الجاذبيه، فبيبقى فيه هنا ضغط على الادوار السفليه. اما الادوار اللي بتكون قريبه من التانك العلوي بيبقى الضغط عندها خفيف. عشان كده احنا بنخلي هنا مضخه ايه؟ بوستر. وده احنا هنتكلم فيه في جزء التكنيكال باستفاضه. طب انت مهمتك ايه من الليله اللي انا بقولها دي كلها؟ انت مهمتك انا عايزك تتعلم تحسب التانك العلوي ده. سيبك من التانك الارضي دلوقتي، ده مش قصتنا، خلينا في التانك العلوي. التانك العلوي عشان تحسبه فانت لازم تعرف طبيعة المبنى. البيلدينج بتاعك عبارة عن ايه؟ لو هو كان مستشفى يختلف عن فيلا، يختلف عن فندق، يختلف عن مكتب. طيب الكلام ده كله هتلاقيه هنا مجمعهولك هنا في الجدول ده. اغلب التطبيقات عندك هنا حوالي 19 تطبيق، حاططهم لك اغلب التطبيقات. حاطط لك هنا طبقا للبراكتيكال جايد، يعني هنا دي القيم اللي هي القيم الخضراء دي قيم ناتجه من الممارسه بتاعتنا. ده طبقا للايجيبشن كود، الكود المصري. ده طبقا لحاجه اسمها الاي اس بي اي، ده كود احنا هنعرف قصته قدام.
لو انت جيت مثلا وليكن مثلا مبنى فيلا وليكن ريزيستنس، يقول لك هي بتكون محتاجه طبقا للبراكتيكال 250 جالون في اليوم. ده ايه؟ للشخص، للنزيل الواحد. جميل كده. طب منهم قد ايه؟ تقريبا نصهم ميه سخنه. طب لو احنا جينا للكود المصري فبيتكلم لك من 100 ل 400 لتر لليوم الواحد. خلي بالك دي وحده لتر، اما دي وحده ايه؟ جالون. اما انت لو جيت للاي اس بي اي ده بيكون القيمه بتاعته بتكون يعني في بعض الاحيان قليله شويه، فهنا بيقول لك بتتكلم في 60 جالون في اليوم. فمن خلال الجدول ده خلينا نشتغل على البراكتيكال جايد. فهنا مثلا انت بتتكلم للنزيل 250. خلي بالك ان انت ممكن تعتبر التطبيق اللي هو رقم واحد وتاخدها 150. انا مش هحاسبك كتكنيكال يعني. طيب ده معناه ايه؟ معناه ان انت لو عندك فيلا، الفيلا دي فيها وليكن مثلا 10 اشخاص. انا عايز احسب الكباستي بتاعت التانك كباستي بتاعتي. عندي 10 اشخاص، دول عددهم. الواحد لو انا اعتبرت هشتغل على التطبيق الاولاني، فانت بتتكلم في 150 جالون في اليوم اهو 150. فهنا نقوم رايحين قايلين 150 جالون في اليوم، جالون بير داي. زي ما احنا متفقين ان التانك العلوي ده بيخزن من يوم ل3 ايام، وانا قلت لك في التطبيقات اللي زي دي فيكفينا ايه؟ يكفينا يوم واحد. فانت لو جيت تاخد في بالك هتلاقي ال10 هتتضرب في 150 في يوم، فالدي هيضيع مع الدي، بتتكلم لك في حوالي 1500 جالون. يبقى التانك العلوي بتاعك ده انت محتاجه 1500 جالون. في عندنا برنامج اسمه اليونيت كونفرتر، ده برنامج لطيف، هبقى برضك نتعامل معاه ازاي. فوليكن مثلا انت هتتعامل مع حجم، هتجيب الجالون، جالون يو اس اي مش يو كي، هتكتب هنا 1500. عايز تحولها للتر عشان تحس بالرقم، فانت بتتكلم في تانك حوالي 5600 لتر. والتنكات اللي بتكون موجودة ستاندر 5000 و10000، وفي تنكات أصغر وأكبر، بس يعني الستاندر 5 و10. يبقى احنا هنا في مبنى زي ده هنجيب له تانك 5000 لتر. يبقى دي أول نقطة انت محتاج اللي انت تتعلمها، ازاي تحسب التانك بتاعك، سعة التانك بتاعك. طيب في بقى شوية تفاصيل انا محتاجك لازم تكون عارفها. نمسح اللي في السبورة ده عشان وانت بتوصف التانك مظبوط. انا عندي التانك بالمنظر ده بقى كبرت التانك شوية. التانك بيكون له فيه ماسورة ملو، دي اسمها ماسورة ملو. ماسورة الملو دي علشان احسب القطر بتاعها، عشان اكون عارف السايزنج بتاعها، انا بعلمك تصميم وانت لسه ما بدأتش اساسا. ببساطة خالص، اي ماسورة عايز تحسب القطر بتاعها فانت محتاج حاجة اسمها الجي بي ام. طب انا دلوقتي حسبت ان التانك بتاعي ده بالحسابات 1500 جالون، صح كده؟ 1500 ايه؟ جالون. ممتاز. اهو الجي بي ام هي عبارة عن ايه؟ جالون على وقت. طيب الكود قال لك ان التانك ده بيتملى من 4 ل 8 ساعات، ولكن انا عن نفسي بحب افرضه 120 دقيقة، ساعتين بس. طب جميل. يبقى 1500 على 120 بالآلة الحاسبة على 120 يطلع لك حوالي 12.5 جي بي ام. خلي بالك دي جي بي ام، اما دي كان ايه؟ كان جالون. نفتكر مع بعض ان كان في جدول كده ظريف، كان جدول ظريف كان في التكييف. نرجع له كده للتكييف اهو. بمعلومية الجي بي ام كنت بتجيب قطر الماسورة، فكانت 12.5 يعني واقعة هنا، يبقى قطر ماسورة الملو بوصة وربع. كله بيسمع في بعضه. نرجع هنا، يبقى هنا قطر الماسورة دي بوصة وربع. خلي بالك انا بكتبها بالبوصة، بكتبها بالبوصة مش بالملي، وده هنفهمها قدام في التكنيكال ايه الفرق عندنا. يبقى دي قطر الماسورة بتاعتنا كام؟ بوصة وربع. طب جميل. يبقى ديت ماسورة ايه؟ ماسورة اللي انا بملى منها. في عندي ماسورة تانية
بتبقى هنا في ماسورة اسمها الاوفر فلو. اوفر فلو دي اسمها عوامة. عوامة. العوامة دي الهدف منها اللي أول لما المية بتوصل عندها تقوم راحة قافلة على طول الموتور اللي تحت، ما عادش يشتغل، خلاص خلصت، أنا ما عدتش عايز مية تترفع عشان التانك ما يتملاش زي ما بنقول كده لقمته. طب لو العوامة ديت باظت، ووارد اللي هي تبوظ عشان العوامة دي لا بتبقى كهربائية لا بتبقى ميكانيكية، فبعمل هنا ماسورة اسمها الأوفر فلو علشان المية ما تغرقش الدنيا، يعني ما تطلعش من التانك من فوق وتملى الدنيا ولو التانك ده مقفول التانك يبقى جواه قنبلة. لا، احنا بناخد هنا ماسورة الأوفر فلو ونروح نوديها للدرين، صرف، نعمل لها صرف. جميل كده. وبيبقى هنا نعمل حاجة اسمها فينت، تهوية، علشان هنا في هواء، لازم نعمل حاجة اسمها نفس. طيب وبناخد من تحت من هنا اهو درين، عشان لو انا عايز انضف التانك يبقى انا بربط ماسورة الاوفر فلو مع ماسورة تنظيف التانك. طبعا هنا كل دي بنعمل هنا محابس ونرميهم كلهم على ايه؟ على الدرين. الدرين دي شبكة يعني ايه؟ الصرف. في عندنا ماسورة هنا مهمة، دي اسمها ماسورة الديسشارج. دي بقى اللي انت هتاخد منها وتوزع على ايه؟ المبنى. مكتوب هنا تو بيلد. وصلت؟ يبقى احنا عندنا المواسير الرئيسية ماسورة بتملى، وعلمتك ازاي تحسب القطر بتاعها بسهولة. عندك ماسورة تانية بتنزل للمبنى، بتوزع للمبنى. عندك في ماسورة اسمها الاوفر فلو، وعرفت ايه لازمة الاوفر فلو. وعندك ماسورة اسمها الدرين، والدرين ده لتنظيف التانك. وما تنساش تعمل هنا ماسورة فينت. ممكن احيانا بتعمل هنا ماسورة الفينت او بتخلي الماسورة ديت لفوق، يعني بتسيبها للهواء، ونسمي هنا ايه؟ فينت. يبقى المهم يبقى التانك مش ايه؟ مش مقفول على نفسه، لازم نفنته، لازم يبقى فيه نفس. وبكده انت تكون عرفت تحسب التانك، وازاي تحسب ماسورة الملو بتاعته، وفهمت اللي فيه عندك ماسورة اوفر فلو وماسورة درين وعندك ماسورة ديسيتشارج.